اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام البنات، وش حوالكم؟ ان شاء الله كامل تكونوا بخير وتلقاكم هذا الفيديو بألف صحة وعافية يا رب. رجعت لكم بروتين جديد كله حماس كله طاقة إيجابية، ان شاء الله يعجبكم. شوفوا البنات مع الجو هذا وش نحكي لكم، جو شتوي بامتياز. اول حاجة حبيباتي قبل ما نبداو la vidéo تاعنا مع بعضنا، راح نشكركم وحده بوحده اللي خلاو لي تعليقات في الفيديو السابق. ربي يحفظكم وربي يخليكم ليا، شكرا بزاف بزاف على دعمكم، وربي يعطيكم ما تتمناو، كل وحده ربي يرزقها بالشي اللي تمناتو. نبداو la vidéo تاعنا البنات. كيما شفتوا الجو كان بارد بزاف بزاف. ايا وانا déjà راني درت لوبيا، درتها تتشمخ قبل بليلة. الغدوه الصباح كي نوض قلت سوا مع هذا الجو ما صح لها غير لوبيا. من بعد هنا وجدت فطوري، كان صوتي شوي مبحاح، قلت خليني ندير tisane. درت tisane، درت شوية تفاح، هذا هو فطوري. من بعد افطرت وانا déjà كي نتهنى من واش راح ندير الغدا نفرح، قلت déjà هاي اللوبيا شعلت عليها خليتها طيب. كملت فطوري ودرت على الدار. كما تعرفوا التنظيف هذاك الخفيف، les sanitaires حاشاكم، les chambres، هذا مكان درت عليهم دوره خفيفة. déjà كان كلش تاعي نظيف، غير درت دوره خفيفة وصاي. بعد رجعت للكوزينه. هنا مادامني راح ندير لوبيا قلت لازم ندير كسره، ندير كسره مطلوع، قلت ندير زوج خبزات. كما راكم تشوفوا البنات درت الدقيق، كيلت بال bol، ديري deux bols دقيق وشوية ملح، ودرت مغرف خميره ونص مغرف سكر وشوية زيت، ندير شوي برك، واكيد نلم بالماء دافي. هذا ما كان. وهنا حبيباتي حابة نقول لكم شكرا بزاف بزاف على الدعم تاعكم. لاول مرة تدخل قناتي ما تنسيش ديري اشتراك وتضغطي على الجرس هكا باه تلحقك كل حاجة جديدة. والبنات ما تنساوش ديروا j'aime، على بالي تفرجوا la vidéo تنش ديروا هكا باش تطلع la vidéo. والبارح ما تصوروش قد ما فرحت كي شفت لحقنا 40 K، فرحت بزاف بزاف. ان شاء الله العقوبة ل100 K ان شاء الله. هنا لميت العجين تاعي وعجنته، لازم يتعجن ونغطيه ونخليه تطلع، نخليه واحد 20 دقيقة. ندور زيد نكمل خدمتي اللي خليتها تاع كل يوم. من بعد هنا بعد ما طلعت عاودت كسرت لها ذاك الخمور وعاودت قرصتها كما تشوفوا البنات، وندير كل وحده وحدها نخليها 10 دقائق ولا. وهنا ولدي راه معايا في الكوزينة، ساعة يبكي ساعة يدور، كل مرة كيفاه. نحطوه في الكرسي يقعد شوي، من بعد كي نشوفوه هكا راه ما عجبوش الحال ولا نديه للتلفزيون، mais ما يقعدش بزاف صراحة. مرة نعطيه les jouets تاعو، كل مرة حاجة. هنا راني قلت دير لهم bye bye، راه دار لكم bye bye. وكملت خدمتي. هنا ثاني البنات راح نعطيكم astuce ديروها، surtout المراة العاملة. رانا نهضروا ديما مع المراة العاملة ولا وحده مريضه ما تقدرش نهار كامل توقف عند الكوزينة. هذو افكار وحيل راح يخليوك ديما كلش تاعك راهو واجد. شوفوا كيما الحميص هذا البنات نديرو يقعد 15 يوم ما يصرالو والو. هذا الحميص نديرو بالزروديه، قدر ديري فيه جريوات، قدر ديري فيه، انا نديرو بفلفل حلو فلفل حار، ونديرو بالزروديه، ونديرو بالزيت الزيتون هذيك النجمة الخضراء. اذا تحبوا البنات غدوه نصورها لكم تشوفوها. وندير في les porte-manger ونحط في ال frigidaire، même ال betterave هذا كي يجيب لي quantité لاباس بها نطيبها، ما نستناش نطيب ثمثم زروديه betterave، هاد الحوايج كامل نطيبهم وندير لهم les sauces اللي نصوتيه، اللي ندير له صوص بالثوم وزيت الزيتون والخل نديرو، ونحطهم في البلارات و les boîtes ونحطو في الفريجيدار. وين نحب نجبد راني نجبد بال quantité صغيرة، نوزعهم على بلارات صغار ونخليهم غير نحط الغدا ولا العشاء نلقى كلشي تاعي راهو واجد. وهنا راني حطيت سلاطه، غسلت شوية سلاطه حطيتها، والكسرة تاعي راه طيب، اللوبيا قريب طيب ثاني. مع هذا الجو البارد واش نقول لكم، غير الحبوب اللي يمشيو. هنا طيبت وحده نحطها وحده نكونجليها، وين نحب نجبد راني نجبد بشوية. هكا لازم المراة تكون شوي حيليه في دارها وفي كوزينتها باش ما تبقاش نهار كامل واقفة. كي يجيب لك سلعتك وخضرتك النهار الاول بعد حاولي تفرزي وديري الحاجة اللي طيب طيب، الحاجة اللي تحط في فريجيدار تحط، وتنقصي عليك هكا باش ما تكونيش ديما واقفة. هذه هي، وهذه هي الطاولة تاعنا تاع الغداء. حطيت هذيك اللوبيا ودرك نعت لكم. وهنا اللوبيا واش خصتها؟ قطرات من زيت الزيتون الفوق. وهذه هي طابت زبدة، جات ما شاء الله على البنات كما راكم تشوفوا. هذه اللوبيا الحمراء. جات عسل، شهيتكم في الجنة حبيباتي. وقولوا لي نتوما واش راكم طيبوا في هذا الجو في هذا البرد، كل وحده تخلي لي في ال commentaire واش راهي طيب. من بعد كي تغدينا اللهم ادمها نعمه واحفظها من الزوال. لميت هذوك الماعن غسلتهم وهزيت كل حاجة. من بعد نشوف la coiffeuse تاعي، شوفوا يا البنات نشوف فيها راهي مرونة وداخله في بعضها. قلت هذا البلاطو لازم اليوم نصفيه، لازم اليوم نحي هذه الخرده اللي محطوطة كامل. بديت نحيت انا صراحة انا اصلا خليت غير les parfums تاع الشتا، les parfums تاع الصيف كامل هزيتهم. ودرك تشوفوا، درك نفرز معاكم وتشوفوا هذا ال crème de corps والاخر الكريم ثاني تاع اليدين. هادو les fonds de teint البنات اللي بشرتها جافة ننصحها بهذا ال fond de teint تاع التي ميكس تاع Bourjois، وثاني MAC في زوج يهبلوا يا البنات اللي بشرتها جافة ننصحها بهم ما شاء الله. surtout Bourjois تاع التي ميكس هايلة هايلة هايلة، MAC مليحة في مناسبة ت camoufler كل شيء. هنا راني نعتلكم ونقول لكم الحوايج اللي ما يصلحوش نحطهم هنا ما يتحطوش. ثاني les vernis هزيتهم. البلاطو كيما تشوفوا راه مضبب في حاله، كون ندير له مسحه بال produit يولي يشعل. ما نكذبش عليكم البنات، انا ما نقتلش روحي على الخدمة، نخدم بعقلي، نخدم بالحاجة، نخدم براحتي صراحة. كل مرة ننظف حاجة. هذا ال brume قلت لكم عليه المرة اللي فاتت. هذا ال parfum Tom Ford ريحته ما شاء الله، هو تاع العود surtout لعشاق العود، عطر شتوي. وهذا البارفان صغير ثاني نحطو ديما في sac ي ولا pochette ي كي نجي خارجه، كي عاد صغير mignon. ثاني هذا البارفان تاع Azzaro Chrome ثاني ما شاء الله. كيما قلت لكم البنات حطيت غير les parfums الشتوية تاع موسم الشتاء، تاع الصيف كامل هزيتهم كي باش ما نكثرش على روحي، ونحط غير les parfums اللي راني نستعمل فيهم. هذا ثانية والزجاجه البنات على بها نمسحو بال produit هذا، فرد مسحه وتخرج الدنيا تشعل شعيل. وانا ما نحبش البنات la coiffeuse اللي تكون معمره تغمني، نحب حاجة زوج هذا ما كان، ما نحبش هذيك اللي تكون chargée بزاف. هنا كي نكون عاجله على حاجة نولي نحط برك كون نحيهم كامل. ثاني عندي واحد السليله صغيرة في ال doré هايلة تهبل زي البلاطو، نحط فيها ثاني les pinceaux تاعي. ثاني العرايس ننصحهم بهاد les pinceaux تاع Kylie يهبلوا ملاح بزاف ويتغسلوا، نغسلهم ونشفهم ونردهم لبلاصتهم. هذه هي la coiffeuse تاعي بعد ما نظمتها. وهنا مفاجأة جاتني اختي، فرحت بزاف بزاف كي جاتني، وولدي ثاني راهو فم الباب شو كيفاه يدير. قلت لها اسمعيني هزيت الكاميرا وراني نصور، قالت لي هيا سيبي راحتك. قلت لها راني نصور لصحاباتي يشوفوك. غير كيما دخلت قلت لها تي جاي ال sachet واش جبتي واش ما جبتيش واش بعثولي دارنا تي جاي نشوف. قلت لها تي جاي نصور لصحاباتي، قلت لها هما لين الدار خلي حتى هما يشوفوا واش جبتي لنا. قولوا لي البنات نتوما ثاني كي يجيكم ضيف تفرحوا ولا لا؟ انا نموت بالسعادة كي يجيني ضيف، اي ضيف يدخل لي نفرح. وولدي ثاني سبحان الله هو يسمع بالباب راه واحد يطبطب ينوض يحل عينيه ويوقف يستنى شكون راح يجينا شكون راح يدخل. هنا جابت سقايت واش نحكي لكم يا البنات، قلت لها 9 كيلو اللي نقصتهم، قلت لها درك راح ترديهم لي في سمانه. قلت لها علاه ديري ليه كوش هذا كل. هنا راني نعت لكم في السقايط اللي جابتهم، زعما جابت لي chocolat chips، جابت الكاتو تاع ماكسون، جابت هذا ال madeleine موت عليه، هذا تاع la noix de coco يهبل ملي كنت ناكلو. على بالها اصلا واش نحب واش ما نحبش. جابت الكوكا، قلت لها زمان ما شربتهاش الكوكا، شحال عندي كي حبستها. وهنا قلت لها انا وصيتها على الاخر les moules تاع شباح الصفراء، اخرين تاعي خليتهم في دارنا واخرين نتاعهم قلت لها جيبيهم لي، هذو نتاع دارنا ثاني يهبلوا، وانا عندي هذوك تاع ال inox ثاني ملاح باه نخدم بهم les commandes تاع رمضان ان شاء الله تاع شباح الصفراء. درك نشارككم البنات الوصفة، نشارككم تاع اللوز تاع الكاوكاو تاع la noix de coco. المهم راني متحمسة باش نحط لكم قداش نوصفه وقداش نروتين، غير اقعدوا برك واستناو. هادو les moules تاع دارنا وهادو تاع ال inox كيما قلت لكم نتاعي. هذه هي la vidéo تاعنا البنات، ان شاء الله تكون عجبتكم وان شاء الله نكون خفيفة ظريفة على قلوبكم. La vidéo الجاي ان شاء الله. سلام.